ومفيش حاجه مستاهله يا نواره يا قلبي. والله يا بنتي ما في حاجه مستاهله، والله ما في حاجه مستاهله. عيشي في الدنيا وافرحي واملي الدنيا سعاده. والله بصوا، اصل هي الدنيا تزعلوا ما تزعلوش فانيه بالله عليه، فهنقعد نشيل الهم ليه ونشيل نفسنا الهم ونبقوا كوقه به؟ لا، افرحي ومراحي، افرحي ومراحي يا حبيبه قلبي، وعيشي وتهني حسك في الدنيا، ربنا يبعد عنك المرض. والله اوعي تخلي حاجه يا نوره تسيطر عليكي وتزعلك، اوعي تبقي غلطانه، والله تبقي غلطانه. واحنا كل يوم الايام بتنقص من عمرنا ولا بتزيد؟ بتنقص. كل يوم بيعدي من عمرك لازم تعيشيه وتحسي بيه وتتمتعي بيه وتحمدي ربنا عليه. والدنيا مليانه بلاوي ومحدش مرتاح، محدش مرتاح. لو عندك ميزه وحشه بصي الميزه تانية حلوه. كل انسان على كده، كلنا على كده، كل الناس اللي قاعده معانا دي واني ونجم وبراهوله، كل واحد عنده حاجه مزعلاه، عنده حاجه تانية مفرحاه، كلنا طبعا على كده. فانت بصي للحاجه الحلوه اللي في حياتك، ما تبصيش للي يزعل. اللي يزعل ده اقفلي صفحته وارميه، دوري كده على الطاقه السلبيه مش على الطاقه النكديه. يعني بصي للحاجه الحلوه، حاولي تطلعي اجمل حاجه في حياتك وتظهريها كده وتبينيها. بس انت لو بصيت للحاجات الوحشه اللي في حياتك هتفضل كئيب مدى الحياه. ايوه، ما تبصيش للوحش، هنفضلوا نفكروا في الوحش ونقولوا الحكايه والروايه وحصل لنا وعكناني، وهتبص تلاقي نفسك دبلتي زي الورده يا نواره. انما لا، افكري في الحاجه الحلوه بس، وربنا يبعد عنك المؤذي يا رب، واللي اذاكي ربنا يأذيه وينتقم منه. اي حد جه عليكي ولا زعلك ولا عكر دمك يا حبيبه قلبي، الدنيا مش مستاهله. هات يا براهوله كده، فضل ضفر يا براهوله، عايزه تقص انه هات كده. ايوه بتقول عليك النصايح. ايوه والله العظيم، والله العظيم يا ولاد، النصايح دي بنكتسبوها من مش من العلاء، من تجاربنا في الدنيا. يعني انا اي حاجه بننصحكم بيه انا مش متعلمه، بس بنكتسبها من خبره الحياه. ياما زعلني ياما زعلنا وياما تنكدنا وياما اي حاجه تحصل لنا الواحد يفضل زعلان بيها ويعيط وما ينامش الليل. ليه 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 ليه؟ اللي راح يجي بداله، واللي زعلني نكفله صفحنا معاه خالص. متنكديش نفسك، الدنيا مش مستاهله. اوعي النكد يا نواره، اوعي، هتتعبي ونفسيتك هتبقى زفت ومش هتحسي بطعم الدنيا. اقفلي اي حاجه وارميها، ودايما تفكري يا نواره وانت قاعده، او اي حد زعلان في حاجه يفكر كده ويقول يبص للحاجه الحلوه. يا رب انت خدت مني الحاجه الفلانيه، او معكنني او في عكننه من الحاجه الفلانيه، بس انت اعطيني ياما، اعطيني كذا، اعطيني كذا، في كذا وفي كذا. هتلاقي نفسك فرحانه على طول ورضيتي. تلاقي نفسك الدنيا مش كامله، الدنيا مش كامله، عمر الدنيا ما كانت كامله ولا هتبقى كامله عند حد، مستحيل مستحيل. وخلقنا الانسان في ايه نجمه؟ في كبد. وخلقنا الانسان في كبد، ان كل انسان مش هيبقى في حياه كامله، لازم كل واحد مننا عنده حاجه منغصه عليه حياته. يا الحاجه دي تشيل فيها سواء بانك امنت ورضيت وبتحاول تتخطاها وتعيش، يا اما بقى تشيل ذنب بقى لانك بتحترض على ادي حاجه ربنا هو اللي اراد كده. ربنا هو اللي مقسم الارزاق في الحب وفي اي حاجه حلوه، اي حاجه. يا نهار طينه، ريحه رجلك وحشه قوي يا براهوله اخي، يا خرابي يا خرابي على ريحه رجلك وحياة ربنا. نتن راجل اصلا، براهوله راجل يا راجل يا ولاد، راجل. اصل ابويا بيحط منكير خليه يحط ابوك، خليه. مسلم فين يا مسلم؟ تعالى يا مسلماني هنا، خد. يلا يا نجمه والنبي يا مسلماني يا براهولي. ريحتها شرابات، عشان بنلبس شرابات ياما. يا ستي خلصي يا دنيلي، انتوا ريحتكم انتوا الاثنين وحشه. الشاشه متداريه، التعليقات متداريه، عدي. انتوا الاثنين ريحتكم خرب. خلاص يا براهولي. اسمع كده، اسمع نشوف التعليقات بس، اسمع يا ابني. خليه بقى يوسع بقى.
اجري لي يا نجمه كده. حبايبي حبايبي، ربنا يرضيكم يا ولادي. اسمع يا براهولة، ثواني يا براهولة، ثواني يا براهولة. كملي قصة القطة. قصة القطة. ورحت يا ولاد ماسكة القطة مريشها له. ماشي، كانت ليلة خميس. عملتها بقى بالحبهان والمسطيكة، ورحت عامله له صينية كيكة بالشنطيز رقم 1، وحطيت فيها الفراولة والحاجات الحلوة والمكسرات. ماشي، ما كانش فيه مية زمان ولا فيه الكلام دي. رحت اخده معايا حتة الصابونة. ماشي، حتة صابونة من اللي هي البيضة دي اللي هي بتاعت غسيل المواعين. ورحت اخده الليفي وحبة طرف فرن عشان نغسل بيهم سناني. ليلة الخميس بقى لازم الواحدة تبقى عروسة. ورحت نطف قلب الطيرة، جفيست قلب الطيرة. كلنا على كده، كل النسوان ليلة الخميس تستحمى في الطيرة. ما فيش لا حمامات عندنا في البيوت ولا فيه الكلام دي، كانت ناس غلابي ولا شامبو ولا بلسم ولا الحاجات اللي انتوا بتعملوها دي كلها. وكان يا ولاد كان بديل البلسم ايه زمان؟ كان بديل البلسم البرابير بتاعت جوزي. يا نهار اسود. البرابير كان بيشرب حشيش ومخدرات بيشرب اللي هو بتاع اسمه ايه دي، سجاير بقى والشيشه والكلام دي. يقعد ينف، هو ده البلسم اللي كنت بنحطه من الخميس للخميس. يقعد ينف في الكيس برابير قد كده، ناخدها بعد ما نستحمى نحطها على شعري بلسم كده ونبقى بنلمع زي القزاز. والله طب هنعمله ايه؟ المهم نطيت في الترعه، استحميت بشويه تراب الفرن، غسلت اسناني نمسكها نلمعها، وغسلت جتتي بالصابونه الغسيل بالليفي، وشطفت الدنيا وغسلت هدومي وحطيتها على كتفي ونجاحد بعضي ومروح. هنروح بقى نولع اللمبه الجاز. عارفين اللمبه الجاز بتاعت زمان؟ نولع اللمبه الجاز ونحطها في ركن الاوضه كده على هو ما يجي من الغيط. نبص نلاقيه داخل علي ريحته نتني. خلاص نقول له روح استحمى، يقول لي لا انا نضيف كده. قلت له خلاص والله العظيم لنطفي اللمبه ونخلي عيشتك سودا لما استحميت. ده انا فرشه السرير شويه قش جداد ونهارك اسود لو ما عادش. انتوا فراخ ولا ما كانش فيه بقى ملايه سرير ولا الكلام دي ولا مفرش سرير. هم حبه القش، تطلعي فوق السرير تفرشي قش من الخميس للخميس، قش زي اللي بنفرشوا له البط دي او نشاره او اي حاجه من دي. فرشت حبه القش الجداد، والله ما انت طالع على السرير وتوسخ لي القش ابدا. قال لي ماشي. راح اخد بعضه وراح رايح ناحيه الطرعه، لقى الميه ساقعه، رجع لي تاني قال لي لا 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 لازم تسخني الميه. قلت له نسخن لك الميه ازاي؟ قال لي هو كده. رحت اخده منزلاه، رحت رايحه معاه في الطرعه منزلاه رفصاه عطياله بالرفص، راح طابش في قلب الطرعه، ورحت جايبه سلك الكهرباء ورحت رمياه في الطرعه. الميه سخنت بقى يعمل كده. حطيت السلك بتاع الكهرباء في قلب الطرعه كهربته. قول الميه مع بعضها اتفاعلت، راح سخن بقى يفرفر كده. وهو بيفرفر كده جتته كلها نزلت الجلخ اللي عليه. رحت ساحبه السلك ورحت جايبه المغرفه بتاعت الطبيخ ورحت نشلاه وطلعاه على البر، وجبت له البشكير ناشي. البشكير دي كانت الفروه بتاعت الخروف بتاع العيد، بنسلخوه ناخدوا الفروه بتاعته نعملوها فوط. لفيته في فروه الخروف وقلت له روح. اخد بعضه الطيران وانا وراه. دخلنا بقى ما شاء الله، كان جايب لي شويه خنافس. عارفين الخنفس؟ صراصير الغيط الصغيره دي. مسكتها رشيتها حبه ملح ودخلتها في الفرن حمصتها عشان السهره بقى، سهره الخميس خلاص. وراح شخخ شويه صنه في جزازه، رجيتهم وحطيت عليهم شويه صودا عشان خاطر دي الحاجه الساقعه بقى اللي هنعمروا بيها دماغنا. في الجزازه رجيتها كده وحطيتها ماشي. ورحت جايبه شويه شيكابون بالبزل بتاع المعيز الرفيع دي، عارفينه؟ المعيز بتشخ بتاع مدور رفيع كده. حطيت طبق ورشيت عليه حبه سكر خلاص. ورحت عامله له بقلاوه. كان عندي حبه دقيق بقى بصراحه ربنا، مسكتهم ضربتهم بحبه كربوناتو، ورحت جايبه شويه زيت حطاهم في الطاسه، ورحت عامله البتاع اللي هي البقلاوه دي، عملتها له في قلب الطاسه ورشيت عليها حباش وكده اهوت ورصيتها خلاص. ورحت جبت جلابيه كده من على الحبل حكايه، ورحت لابساها. وهو كمان لبس القفطان بتاعه المبقع المرجع. ورحنا كان عندنا راديو صغير كده، شغلت اغنيه للست ام كلثوم ماشي. يا قاسي بص في عيني وشوف ايه انكتب فيها بنظرة شوق وحنية، ودي دمعة بداريها وده خيال بين الأكفان. فضل معايا الليل كله سهرني بين الليل والأفغان. وقعدت أنا وهو نبص في عينين بعض. خلاص لقينا النهار طلع. النهار طلع في ثواني يا دوبك، على ما سبيل لي كده كده النهار طلع. يا ضيوت النهار طلع يا راجل، النهار طلع يا ولية. خد يا ولية تعال نقول لك كلمة. قلت له لا أنا رايحة نكنس الزريبة. رحت داخلة على الزريبة
ماشي دخلت عليهم بقى، ملميت الجله وجرستها وحلبت الجاموسي ونظفت الدنيا. من الخميس للخميس لازم تحصل الان المناسبه السعيده دي. كانت الايام حلوه والمزاج كان رايق والدنيا كلها بالليل يعني. كان فيه بيوت ياما جنب بيت انا وجوزي تسمعوا صوت الزقزقه بالليل، زق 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 زق، الناس بتتزقزق مع بعضها والله. كل واحد يلاقي وليفه يقعد يغازل فيه، وصوت صوصوه طالع من العيشش كلها. ما كناش عايشين في بيوت كانت عيشش زي صوت العصافير كده الفجر بعد اذان الفجر، مش بتسمعوا صوصوه في الشجر نفس الصوت دي. كانت الدنيا مريحه وكان الحب حب حقيقي، ما كانش حب زي دلوقتي. كان الراجل لما يحب مراته يحبها بصدق، وهي لما تحبه تحبه بصدق. والله العظيم احلى ايام حب ممكن تشوفوها في حياتكم. سيبكم بقى من الحب بتاع اليومين دول، ده حب كذب ده اللي على النت ومش على النت، وده يحط بوست مش عارفه تنظر ايه وهي تحط بوست ايه ويرموا على بعض، وده يعمل نفسه حزين وده يعمل نفسه فرحان والكلام ده. لا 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 لا، الحب زمان كان حب من غير واتس ومن غير نت ومن غير اغاني ومن غير اي حاجه. يا دوبك الراجل يشوف الواحده خلاص يكفشوا ببعض خلاص كده بالحب الالهي من عند ربنا. والله كانت الواحده تبقى ملحوسه وهدومها كلها دمعه وكلها طبيخ ورجلها دايسه في الجله ويحبها، وهي كان الراجل يبقى طالع من الغيط كله عرق، كله عرق وريحه حنك وجايبه الاخر. بصوا العزبه مكان اكل البصل دشش بصل ومشي وقديم واكل وريحه جفاه نتن. الجفا بتاعه عامل زي الطاسه بتاعت الجليه، عارفين الطاسه بتاعت الجليه بتاعت السمك؟ لو حكيتيها بسكينه كده تنزلي جغت من عليه وتحب تقول لك ده راجل ما فيش زيه وهو راخر، ويروحوا يخطبوا بعض ويتجوزوا ويبقى عيشه سعيده ما فيش بعد كده. والله العظيم كان حب حقيقي، مش دلوقتي الواحده تركب ضوافر وتصبغ شعرها وترش برفان وتعمل سبان بلاش ومش سبان بلاش ومش مخليه هو يبص لغير وهي تبص لغير وما يحبوش بعض ويتطلقوا. وفي جوازه دلوقتي بتفلح كل الناس بتتطلق. ليه؟ عشان النفوس وحشه، عشان نفوس الراجل وحشه. عدي يا حبيبي، اوعى يا حبيبي، اوعى يا حبيبي. الراجل عمره ما هيملى عينه غير لما يشوف مراته مدهنينه قدامه، تبقى زي حته الليه كده. شفتوا الليه بتاعت الخروف بتبقى لما جغت ووسخ قد ايه؟ واحده لازم تبقى ملزقه هنا فص طوم هنا قشره مش عارفه تنظر ايه. والله ما بيملاش عينه دلوقتي مهما تعملي. اول ما يشوفك ملعلطه ومبهلطه يقول لك لا دي مهتميه بيا واكيد شايفاني حاجه كبيره عليها عشان عماله تتماكيج وتتلون، يبقى هي شايفاني ان انا ممكن اضيع من ايديها. يجي ضيع بصحيح. انما لو كرفتي له وخليتي بقعد طبيخ هنا حبيت الرز لازقين في شعرايه من شعرك ودنك تبقى ريحتها وحشه، يشد الشد. مش للدرجه يا ستي، نفسيتنا بقت صفر يا ستي، يشد الشد. طب والله العظيم بسبب خلعان الرجاله من نسوانهم هي النظافه الزايده. طب والبطس زي الطيبه الزايده كده والله العظيم. بالنسبه للبطس بلاش. شوفوا مش طيبه الناس الزايده هي اللي خربت الدنيا، النظافه الزايده برضو خربت الدنيا. الراجل عايز يشوف حاجه جديده، نوع من النظافه جديد. هو دي انا بنحكي لكم الحب بتاعنا اللي كان على ايامنا بتاع زمان، انتوا مش مصدقين. والله انتوا لا ولا تعرفوا عن الحب حاجه، انتوا عالم معفن. كان حب مخلص وبسام، كان حب مخلص وبسام. تعدي الصبح كده صباح الخير يا فلان تلاقيه قاعد على الترعه هو ومراته متبسمين عاملين كده متبنجين، سنانهم كلها صفرة وباينه عامله كده. حد بيقول لك ما هو ثابت في الاخر يا ام ابراهيم. لا انا حاله خاصه، انا حاله خاصه. انا كنت متجوزه حلوان، كنت متجوزه حلوان مش بني ادم. ده مش بني ادم. انا كل اصحابي متجوزين ومتهنيين، اشمعنى انا اللي حصل لي كده؟ يبقى جوزي هو اللي حلوان، انما كلهم متهنيين ومية مية. فهو سبب خلعان الراجل من الوليه هي الحكايه دي، هي ريحه التجليه، هي الحكايه دي. وسبب برضه ان النسوان بتشك في رجالتها وبتسيب ان الراجل بيحط جله على شعره وبيسرح شعره ويسبسبه ويلمعه. المرة تبص له كده تقول لك هذا انت خاين، تيجي دقه معاه الحاره. انت بتتمكيج ليه وبتحط كحل في حواجبك ليه وتلاقيه اقرع ويقعد يركب شعر في دماغه؟ طب لا ما تقعد يلا تنقطم رقبتك. هو انت هتعيش زمنك وزمن غيرك؟ انت عايز الايام ما تعديش عليك وشعرك ما ينزلش ويوجع؟ لا، سيب امورك بطبيعتها. تقوم الواحده كده تعرف تقول لك ده الراجل ده معايا من يوم ما خدته عمال يصدي يوم عن اليوم اللي قبله، تصدي زي الجين المصدي كده. عارفين الجين المصدي؟ كل ما تطوس وتصدي كل ما هي هتقول لك الراجل ده ماشي معايا كده. انت اللي بتعمل في نفسك كده يا حبيب قلبي، تروح تلمع نفسك تخليها تعوز تتطلق وبيتك يتخرب. طب وانت لا ايه اللي يوصلك لكده؟ ففهمتوا؟ دي نصيحتي ليكم بطلوا
نظافة وغسيل في اسنانكم لحد ما اسنانكم باشت ووجعت، وتروحوا تركبوا الهوج سمايل. ماشي؟ والكلام الفاضي دي لا هوج ولا مش هوج. وبالنسبة لمزيل العرق، مزيل عرق ايه؟ مزيل عرق انت تقطع بصله من نصها وتدهن تحت باطك بصله. كل يوم ريحه البصل بيقول لك دعكه البصله في جلدك تحت باطك ما تطلعش عرق، تبقى ريحتك حلوه، وبحبه سكر وتيجي فارق تحت باطك. لو في سواد ولا اسمرار ولا حاجه بتروح. هذه الوصفات الطبيعيه اللي كنا بنعملوها زمان، انتوا اللي خيبتوا نفسكم بايديكم. ده كده تسود تحت البطن. لا ما تسويتش، لا مين قالك؟ مين قالك؟ هيبقى بني محروق بس. بني محروق. بني محروق. يا ولاد زمان كان زمن الخير، والله العظيم كان زمن الخير. زمن الخير. النسوان دلوقتي طلع لك في حكايه يقول لك لازم تسيجي الدار كل يوم وتبخري مش عارفه تنضر ايه وتفتحي الشبابيك. بتفتحي الشبابيك الطاقه الحلوه طاقه الفيسي وريحه الجخره وريحه الطبيخ بتطلع بره الدار. الحيطان بتزعل والحاجه بتزعل. لازم تسيب الدار كده متعمره بريحه الدمعه وريحه الطبيخ وريحه الدخانه، والمطبخ يبقى مزيت. يروحوا يزملطوا السيراميك ويغسلوه كل شويه. سيب السيراميك مدهن كده وملزق، سيبيه يبقى كده في بركه في البيت كده وفي حس. اي حد يخش يزورك تدخليه المطبخ يبص كده يقول لك يا ابوي دي الماره دي طبيخه. شوف مولعه في الدار ازاي، الدار كلها دهنه وزيت وشيطه. طبيخه وبيتها كله فعلا خير. بص مش يخش يلاقي الحاجه نظيفه يقول لك ايه ده؟ والحوض لازم يبقى مليان مواعين. يعني هتغسلي المواعين على طول اول باول وما تخليش طبق على الطباخه. امال تبقى طبخه ازاي وتبقى مواعينك فيها حركه ازاي ويبقى مطبخك فيه ايد شغاله على طول ازاي ويبقى بيت خير ازاي؟ اسكت يا براهوله بقى يا براهوله. لابسين الشراب. مين قال لحولك؟ طب فين هو؟ هاته. البيت لازم يتسد بعبله بحاجته اللي فيه عشان خاطر يبقى فيه حس كده. اي حد يخش لك يقول يا ابوي مش ملاحقه تغسل المواعين يعني من كتر ما بتطبخ وتفضي شاي وتفضي عصير، الكوبايات بتاعتها كلها بايظه، كل حاجه عندها وسخه. فهمتم يا ولاد؟ فهمتوا؟ انتوا اللي بتخلوا الدنيا عمار وعمرك يطول مع جوزك بتخربوا الدنيا. انما حاله خاصه. لو مشيتوا واتبعتوا الحكايه ديت هتعمروا يا ستي خلاص وتبخروا. انت دمرتيهم كده. لا هم فاهمين يا ولاد. العماره فاهمين الكلب اللي في دماغه. ابراهيم فين؟ ابراهيم اهو. النظافه من الايمان. ده كان زمان بقى، كان زمان قبل الناس ما تمسك نت وتتفرج على ده وتتفرج على ده، قبل الرجاله ما تبقى زي الشياطين. الرجاله دلوقتي بقت زي الشياطين بالظبط وما تتعاشرش. حبيبتي يا شهد، حبيبتي يا شهد. تسلمي يا شهد. تسلمي يا شهد. ان شاء الله تنجبر يا شهد يا حبيبه قلبي. الله يفديك يا غالي. كان زمان يا حبايب قلب الرجاله، دلوقتي بقت شياطين. الراجل زمان ما كانش لا بيتفرج على تلفزيون ولا كان فيه تليفونات ولا كان فيه نسوان بيتفرج عليه. دلوقتي الرجاله بتتفرج وبتتمرج. خبره كل حاجه راحت بركتها خلاص. الراجل دلوقتي عايز يتخزق عينيه عشان ما يشوفش خالص، وبيتكلم على الواتس، ولو اقرع يركب باروكه. والله الراجل تلاقيه ازلخ دلوقتي يروح يشتري باروكه يركبها، تقول ده عنده 10 سنين، يبقى ماشي شعره قدامه بقى دوفه قد كده. خبره الدنيا نقل خيرها، ويعمل نفسه صغير ويروح يتجوز على بنت الناس. طب لا يلا تنقطم رقبتها. لا عايزه اشوف ابراهيم. حاضر. براهولا مش هنا بره. يا براهولوز هرلوزي عايزين مني. طلعت بره؟ لا يا حبيبي. الرجاله زمان كانت غلابه، كانت اغلب من الغلب والله العظيم. انما دلوقتي من ساعه ما طلع التليفونات ومسكوها في ايديهم وهم خابوا خالص، خابوا وبقوا خاينين. وعلى ايه ما تعرفوش تلاقي الراجل سنانه صفرة وعينيه كلها عماص وشكله يقطع الخميره بالدار، يصحى من النوم عينه ورمي زي البطاطسايه قد كده، تلاقيه زي خروم العين الابر، العين جبه مدلدله كده. بص يرفع جفن عينه كده عشان يشوف، وعامل لي نفسه بني ادم ويخوه. طب لا يا حبيبي ما فيش حد حلو غيرك. عدي يلا شهر يلا.
بس برهولي. انتوا اللي قمر والله وعينيكم حلوه. ورينا ابراهيم. براهولا بره. ربنا يسعدك يا انا خالتي هنا يا جدعان. ام ابراهيم، ويسعدك يا قلبي ويفرحك.